FM Auto، عالم السيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. كما عودناكم نحن متواجدون بسوق السيارات المستعملة تجلابين بولاية بومرداس. اليوم هو 9 من شهر فبراير 2019. وكما عودناكم أيضا دائما ننقل لكم كل أخبار وأحوال السوق وكذا أسعار السيارات مباشرة من السوق. راح ننتظروا قليلا حتى تزيدوا تلموا أيضا باش نتكلموا على أحوال السوق اليوم. وكنا درنا لكم فيديو منذ قليل في صفحتنا على الفيسبوك Ma Boutique Auto Chez Moi، وكما شفتوا الاكتظاظ الذي شهده السوق اليوم. وحاليا نحن أيضا على المباشر، وكما تشاهدون ما زال إلى حد الساعة السيارات لم تخرج، راهي في طريق الخروج نظرا للاكتظاظ والازدحام. ما زالت أغلبيتهم، ما زالت أغلبية السيارات ما زالت عالقة هنا. واليوم شهد سوق تجلابين للسيارات المستعملة دخول كبير للباعة ودخول كبير للزوار، وهذا الأمر الذي أدى إلى أغلبية الباعة تقريبا، نقولوا، كاين ولاد الحلال فيهم، والباقي أغلبيتهم يطلعوا في الأسعار. اليوم راهو فيه، راهو غير عادي، كاين فيه ربا اليوم، سوق تجلابين، صراحة راهو غير عادي. أسعار راهي، ممكن مرتفعة شوية، وهذا قلنا نظرا لعدم دخولنا للسوق منذ 3 أسابيع، يحوزوا ينتهزوا الفرصة، ولكن كاين بعض الأسعار اللي، راهي، عادية. نعطيكم عينة لبعض أسعار، فما نهضروش على الداسيا ستيبوي 2019 أصلا لأنها، غير عادية وما نتكلموش عليها. في 2018، في الدي سي راهي في 192 حتى 93 في البريفيلاج. كيما لا رونو، سامبول سنة 2018 في الانسيس راهي في 153 حتى 154. كي نقولوا سنة 2018 ماهيش ماشية، تقريبا ماشية 15000 كيلومتر. نروحوا، أيضا لا كليو، كات في ليسونس سنة 2014 راهي بمية وستة وثلاثين مليون، ان بوان، دو. في الدي سي، سنة 2015 لحقت حتى 156، ماهيش ماشية، حوالي، 100,000 كيلومتر نظيفة. بالنسبة، لا كليو جي تي لاين 2018 اليوم ما شفناهاش. ليون افار رجعت شوية، مازال راهي غير تتراجع، في 2014 راهي 210، في 2015 راهي 217، لحقت ماشية 146,000 كيلومتر. 2018، اليوم دخلت وحدة فيها، راكور ال اريار كوتي غوش وشوية الباب، عطاولو، 306، الله أعلم، ماشية تقريبا، 10,000 كيلومتر. لا 208، في الالور فاسليفت سنة 2015 وحدة ماشية 107,000، عطاولو، 181، فيها راكور حوالي 40 سنتيمتر في الجناح الخلفي الأيمن، يعني لا الأريار كوتي دروا. في الالور، نورمال 2015 ماشية 117,000، عطاولو 170. أيضا في الارير فاسليفت سنة 2015 هذه نظيفة، تاني، عطاو لحقت 183 مليون. فيما يخص السيارات، كالجولف كيما لا ستار، كاين اللي راهو يربي شويه فيها، كانت في الدخله واحده مولا زايد لها شويه، قلنا هاد الاسعار دائما ما نعلنوش عليها. ايضا كاين بزاف اليوم اللي قلنا يربيو شويه، ممكن راح تلقاو اسعار السيارات، نديرو لكم اسعار السيارات ولكن ما نديروش بزاف. كي نشوفوا قلنا، السوق غير عادي ما نقلوش هاد الاسعار هذه اكيد. هذا فيما يخص بعض اسعار السيارات اليوم. كيما، لا 207 في ليسونس، في الان كات. راهي في 125 124 كي تكون حبه نقيه. كيما في اليوم la i10 سنة 2015 عطاو له 114 مليون، سنة 2014 راهي في 109، ماشية حوالي 126 ألف كيلومتر. السيارات الأقل من 80 مليون كان كيما الماروتي، كان كيما آلتو. ماروتي كانت واحدة اليوم عطاو له 46 مليون سنة 2011. كيما الالتو اليوم في 2015 ما نذكروش السعر تاعها، مولاها ايضا يربيها في ال nouveau. سنة 2009 راهي في 58 مليون، نظيفة، هذه نظيفة بزاف، ماشي ماشية 116 ألف كيلومتر. ال HD 207 في ال HD 2012 لحقت ل 148 مليون، ماشية 136 الف، الله اعلم. ايضا سيارة بيجو 308 في l'essence اليوم سنة 2014 دارت 140 مليون. في la nouvelle 308 في ال allure الكاملة سنة 2014 دارت 210. ايضا سيارة رونو كليو 3 1.5 dCi اليوم دخلت وحده night and day، ماشي ماشيه، يعني لحقت له حتى ال 160 مليون، يعني جديدة ما فيهاش صبيغه وماشي ماشيه، الله اعلم، ماشية 75 الف كيلومتر. هذه قلنا عينة لبعض أسعار السيارات. الأكسنت 2012 ماشية 170 ألف أخي العزيز، تلقاها في ضواحي لكن ال GLS تلقاها في ضواحي 110 حتى 115 كي تكون فيها GPL. السوق غالي أخي، نعم أكيد. ياريس 2013 la toute ماشية 80 ألف، في 5 portes راهي في 136 137 مليون. شفنا السايل والافيو. السايل اليوم قلنا 2012 دارت 98 مليون، ماشية قريب 170 ألف كيلومتر. الافيو اليوم كانت وحده نظيفة 2012 لحقت ل 118 مليون، بيضاء يعني نظيفة بزاف، ماشية 100 الف كيلومتر. كونغو 2009 ال vitrée تلقاه يدور في 130 حتى 135 مليون على حسب kilométrage، تلقاه ماشي حوالي 200 ألف كيلومتر، إذا كان قل راهو يزيد شوية. اليوم كونغو 2010 طولي عطاو له 121 مليون، ماشي 215 ألف. سامبول باسكليم 2019، يعني صراحة matricule 2019 ما راحش نتكلم عليه لأنهم يدخلوا فيه، كاين حبات ولا يحبوا يضربوا les prix تاعهم كيما يحبوا، يعني كي يشوفوا 2019 يقول لك ما كاش منها بزاف ندير السعر تاعي، فلذلك ما نتكلمش اصلا عليها. والاصل تاعها كي تدخل هنا في سامبول يعني مهما كان حتى 2019 راهي تساوم بال 58 حتى 59 يعني في السعر تاعها، mais هنايا يقول لك عطاو لي 65 ولا، وهذا عبارة عن ربا، راهم غير يربيو يعني صراحة. سيات ليون FR سنة 2014 اليوم دارت 210، 2015 لحقت 217، كاين اللي لحقت 225، سنة 2016 كاين اللي راهم يربيو، هي اصل تاعها ما تفوتش 250. البينا في 2012 تلقاه في 140 138 على حسب kilométrage، يعني كل ما كان قل kilométrage كل ما تزيد، يعني من الافضل واحد كي يسالنا يزيد يقولنا كم يعني كيلومتر مشات هذه السيارة. ليون 2012 اليوم الله اعلم راهي في 156 حتى 160. هيونداي ايفان اليوم في CRDI دارت 190 جديده، 2018، ماشية 15 mille. ستجدون قلنا فيديو للسيارة ان شاء الله. ايضا اليوم ال Q5 off-road سنة 2011 ماشي 170 الف، اعطاو له 270، نضيف ايضا، ما فيش صبيغه. كونغو طولي 2013 ماشي يلحق حتى ل 155، ممكن حتى ل 160 كي يكون ماشي. قول لي شحال كيلومتر يعني باش نعطيك بالضبط السعر نتاعو. فورد فيستا مازوت راهي في 105 حتى 107، 2012. اليوم كانت وحدة سنة 2014 نظيفة ماشية 90 ألف كيلومتر، عطاو له 123 مليون.